السلام عليكم. في الفيديو هذا ان شاء الله باش نحكيو على الديريفي والبريميتيف والانتجرال في الفونكسيون لوغاريتم نيبريان. دونك اول حاجه نبداو بالديريفي. الفونكسيون x on associe ln du x, donc la fonction ln du x est dérivable sur 0 plus l'infini. سهله، معناتها تجيك فونكسيون ln du x تكتبها طول، مثلا باش تجيك باش تعمل ديريفي وكل شيء تنجم تقول هي ديريفابل طول sur 0 plus l'infini. باهي تجينا توا فونكسيون اخرى ماهيش سامبل ln du x هكا، تجينا مثلا f du x est égal à ln de u du x، معناتها ln تاع فونكسيون اخرى، فونكسيون كومبوزي. كيفاش نوري هذايا ديريفابل؟ مثلا عطانا f قالك مونطري كو f est dérivable sur un intervalle i، لازم نوريو اول حاجه اللي اليو ديريفابل على الاي، ولازم اليو دو اكس هذيك تكون ستريكتومون بوزيتيف. واضحه الحكايه؟ بدنا نكتبوا شنو كنا نحكيو. سي يو est dérivable strictement positive sur i, sur un intervalle i, alors f est dérivable sur i. وشنو عنا زادا؟ et on a الديريفي نتاع فونكسيون هذايا f prime du x هي u prime du x sur u du x. الديريفي نتاع الدخليني على الدخليني، الالين تتنحى كومبليتمون. لهنا نسينا ما عملناش الديريفي نتاع ln du x. الديريفي de ln du x est égal à 1 sur x. ب كي تجيني تاو فونكسيون اخرى f du x هي بدا ln de valeur absolue de u de x. ب هذه فونكسيون تشبه شويه لهذا. احش لازم نقولنا نوريو اللي f ديريفابل في انترفال i، لازم نوري اللي u est dérivable strictement positif. اور هي في وسط الفالور ابسولو، دونك اللي بوزيتيف هي. دونك شنو المشكله الوحيده اللي عندنا؟ اللي لازمهاش تكون صفر. بوزيتيف عندنا بوزيتيف، اما ماهيش ستريكتومون بوزيتيف خاطر تنجم تكون صفر. دونك نكتبوا واش كنت نحكي توا. سي يو est dérivable sur i tel que u de x différent de 0 pour tout x appartient à i. Donc f est dérivable sur i. وش عنا زادا؟ et on a الديريفي نتاع فونكسيون هذايا f prime du x نفسها كيما الاخرى الفالور ابسولو، دونك ماهوش مشكل. دونك تعطينا u prime du x sur u de x. بين تعديو توا البريميتيف. ب كي تبدا عندنا une fonction sous la forme u prime de x sur u de x، معناتها تبدا عندنا فونكسيون لوطا والديريفي نتاعها يكون الفوق. هذه كيفاش نجم نطلع شنو هي البريميتيف نتاعها؟ دونك هذايا فلاش معناتها بريميتيف. البريميتيف نتاع الفونكسيون هذايا هي ln de la valeur absolue de u de x plus une constante avec c appartient à r. donc نعرفو خاطر الديريفي نتاع ln de u هي u prime sur u، دونك البريميتيف هي ln de u. علاش حاطين فالور ابسولو؟ خاطر الu نتاعنا ما نعرفوهاش بوزيتيف ولا، دونك لازم نحطو فالور ابسولو. وانت من بعد هاكا في ليكزارسيس كان هي بوزيتيف نحي انت فالور ابسولو، كان هي نيجاتيف هاكا زيدها سيني موان وكاها باش تنحي الفالور ابسولو. ب عندنا اون بريميتيف معروفه اللي هي ناخذ غران اف دو اكس اللي هي x ln de x moins x. هذايا هي بريميتيف نتاعنا فونكسيون، et la primitive de ln de x sur 0 plus l'infini qui s'annule وين هذايا en e. Donc
البريميتيف نتاع الفونكسيون ln دو x هذايا سامبل، دونك هي x ln دو x موان x، نجمو نحطوها طول في وسط ليكزرسيس. والديمونستراسيون تاعها هي شناهي؟ نخدموها بالانتيغراسيون باغ بارتي، وجماعه اللي يقراو الانتجرال فاهميني شنو قاعد نحكي. باهي باش نكملوا الفيديو نتاعنا باكزامبل نخدموا فيه نعملوا فيه ابليكاسيون بريميتيف والانتجرال. باهي هذا هو الاكزامبل اللي باش نخدموه. دونك عطانا f de x est x moins 1 sur x carré moins 2x moins 3. قال لنا déterminer la primitive grand f de petit f sur le fermé 0,2 qui s'annule en 1. ومن بعد قال لنا calculer l'intégrale entre 1 et 3 demi de f de x dx. باهي أول حاجة لازم نلقى primitive qui s'annule en 1. خلينا نعاود نكتبها. دونك f de x نتاعنا هي x moins 1 sur x carré moins 2x moins 3. احنا بكري كي شفت كي وريتكم البريميتيف كيفاش نعملوها نتاع u prime sur u. قلنا البريميتيف نتاعها هي ln de la valeur absolue de u plus une constante. دونك غنحاول نديريفي اللوطاني. ديريفي نتاع اللوطاني هي 2x moins 2، وكي نجيو نشوفوا الفوق ماهيش 2x moins 2. دونك شنو نقصتها؟ نقصتها 2. كي نضرب الفوقاني في 2 تولي هي بدها الديريفي نتاع اللوطاني. دونك لازم نظهرها الحكايه هذه. كيفاش نظهرها؟ نضرب في 2 الفوق ونقسم على 1 دومي باش نصلح. دونك هكا 1 دومي الفوق شي يولي عندي 2x moins 2، اللوطه x carré moins 2x moins 3. وتوا نجم نعمل البريميتيف نتاعي. دونك grand f du x نتاعي شناهي؟ 1 دومي هذيك تبقى، وهذه الفورم نتاعها u prime sur u. دونك تولي ln de la valeur absolue نتاع u اللي هي اللوطانيه x carré moins 2x moins 3 plus une constante. ونقولوا اللي c هذيك appartient à r. شنو مازالنا توا يا جماعه؟ حاجتين مازالونا. اول حاجه باش نحيو الفالور ابسولو هذايا، وثاني حاجه نطلع الكونستانت نتاعي. باهي باش نحي الفالور ابسولو لازم نشوف اللي في وسط هذه الفالور ابسولو اسكو هو بولينوم هذايا بوزيتيف ولا نيجاتيف. كيفاش نعمل؟ لازمني اول حاجه نطلع السوليوشن نتاعو. كان نلاحظوا البولينوم هذايا شنو الفورمه نتاعو؟ الفورمه نتاعو ax carré plus bx plus c. كان نعملوا a moins b plus c تعطينا 0، 1 moins 2 تعطينا 3، 3 moins 3 تعطينا 0. دونك عندنا دو سوليوشن. لي دو سوليوشن هما شناهي؟ x prime est égal à moins 1 و x seconde est égal à moins c sur a. donc 3 sur 1 اللي هي 3. دونك عندنا دو سوليوشن. نمشيو نعملو تابلو دو سين نتاعنا. دونك قلنا لهنا سانول في الموان 1 وفي 3 هو بولينوم سكون دوغري. دونك نبداو بالسيني دو ا. الا هي 1 بوزيتيف دونك بلس، ولهنا موان ولهنا بلس. كي نرجعو نشوفو الانترفال نتاعنا هو قالك سور 0,2. دونك 0,2 موجود لهنا. دونك البولينوم هذا اللي نيجاتيف في الانترفال 0,2. دونك شعنا اللي x carré moins 2x moins 3 شبيه نيجاتيف سور 0,2. تو هو نيجاتيف وانا لازمني في وسط الان ديما حاجه بوزيتيف. دونك شنو لازمني نعمل؟ نزيدهم الكلهم نزيدهم سيني موان ونحي الفالور ابسولو نتاعي. دونك الاف دو اكس نتاعي هي شناهي؟ هي 1 دومي فوا ln x carré تولي moins x carré moins 2x ردها plus 2x و moins 3 ردها plus 3 بالطبيعه plus une constante. باهي كان جاتني لهنا بوزيتيف، كان جاتني في اكزرسيس بوزيتيف خليها كيف ما هي، جوست نحي فالور ابسولو نخليها كيف ما هي. باهي كيفاش نطلعها السي هذايا؟ بالفازه اللي قالها لي كي سانول اون 1. دونك شنو نخدم لهنا؟ عندي اف دو 1 مو قالك سانول في ال1 دونك اف دو 1 ايكال 0. دوطخ بارش عندي اف دو 1 ايكال نعوض الاكس بال1 لهنا اش تعطيني؟ لهنا موان 1 بلس 2 بلس 3 دونك تعطيني 5 موان 1 تعطينا 4. دونك تعطينا 1 دومي ln de 4 plus c. دونك من هذو ما زوجش نخرجوا اللي 1 دومي ln de 4 plus c est égal à 0. دونك الكونستانت نتاعنا هي شناهي؟ هي égal moins 1 دومي ln de 4.
ونجم نزيد نحسنها هذايا شويه. الكات هي 2 او كاري، واحنا قلنا كي تبدا عندنا بويسونس في وسط الالين، البويسونس نجم نهبطها اللوطه. دونك باش نعملها بالسياسه، دونك موان 1 دومي فوا الين دو 2 او كاري، 2 هذيك تهبط لبرا، تلقى موان 1 تلقى الان دومي يتنحاو، دونك تقعد لي موان الين دو 2. دونك سي تاعي طلعت موان الين دو 2. Donc, le primitif est grand f de x est égal à combien? 1 demi fois ln de moins x au carré plus 2x plus 3 plus c اللي هي moins ln de 2. Donc, moins ln de 2. باهي نجم نزيدو نحسنو هذايا. ال 1 demi لهنا محطوطة لبرا، كي نجم ندخلها في وسط الالين تولي بويسونس. دونك تولي اي فونكسيون بويسونس 1 demi هي بدها راسين. دونك هذايا تولي ln racine moins x carré plus 2x plus 3 moins ln de 2. وعندي لهنا ln de a moins ln de b تولي اللي هي بدا ln de a sur b. دونك est égal ln ال a اللي هي الغاسين هذايا moins x carré plus 2x plus 3 sur 2. وهذه هي البريميتيف نتاع الفونكسيون بوتي اف نتاعي. باهي نتعداو تو دوزيام بارتي من تاع كيستيون. قال لنا كالكولي لانتيغرال entre 1 et 3 demi de f de x dx. باهي donc l'intégrale entre 1 et 3 demi de f de x dx. Donc, on a le primitif de petit f est grand f de x, donc qui est égal f de x entre 1 et 3 demi. Donc, j'ai f de 3 demi moins f de 1. Or, f de 1 بكري لقيناها صفر، هو مدهنا égal à 0. قال لي grand f هي le primitif de petit f qui s'annule en 1. Donc, f de 1 égal à 0. Donc, je vais juste نحسب كان grand f de 3 demi. Donc, je vais هنا نرمبلاسي لهنا كل x ب 3 demi. Donc, تعطيني ln l'autre عندي 2 الفوق. Donc, لهنا تولي moins 9 sur 4. ولهنا 2 fois 3 demi تعطيني 3 3 plus 3 تعطيني 6. Donc, est égal. Donc, 24 moins 9 تعطينا 15. Donc, racine de 15 sur 4. لهنا racine de 15 تقعد هذيك racine de 15 الفوق واللوطة تعطينا 2. 2 نهبطو اللوطة تولي 4. Donc, est égal ln de racine de 15 sur 4. ونجمو ذي نحسنوها شوية بك لي بروبريتي نتاعنا. دونك تولي ln de a sur b يبدا ln de a moins ln de b. وعندي زاد راسين تولي 15 puissance 1 demi نهبط ل 1 demi. دونك تولي 1 demi ln de 15 moins ln de 4. وهكايا كملنا الفيديو نتاعنا. السلام عليكم، تعديو الفيديو اللي بعده.